السلام عليكم، السلام عليكم البنات، السلام عليكم حبوبتي، السلام عليكم. السلام عليكم جميعا. تنتمنوا تكونوا كلكم بخير بصحة وعافية. معكم ميساء ومعكم سلام معكم ميساء، معكم سماء ومعكم زوج ديال سماء. ان شاء الله اليوم بجوجنا غادي ندير لكم موضوع اجتماعي جد مهم بالنسبه لي، من اهم المواضيع الاجتماعيه اللي طرقت لها على القناه، شراء المنزل. هذا الموضوع اللي بزاف انا متاكده غادي يطيحوا في المشاكل، حنا يطحنا في بعض المشاكل، وان شاء الله غادي نعاودوا لكم القصه ديالنا في شراء المنزل على شكل موضوع اجتماعي شامل. ولكن قبل ما ندخل هذا الموضوع الاجتماعي بنطرق الى جوج نقط اللي ديجا تعاودوا لي في بزاف ديال الفيديوهات، ومتاكده بانهم غادي تعاودوا لي حتى في هذا الفيديو هذا. النقطه الاولى، علاش جوزي علاش الزوج ديالي ما تيكونش معايا وما تيبانش معايا هكا في الفيديوهات. كونوا متاكدين بانه ليس من اختياري، بل هو اختياره، هو اللي ما بغاش يبان في الفيديوهات نتاعي. كما تيقول لك اش دخلني في سوق النساء، قناتك شغلك ما ندخلش انايا فيه، بحال تيقول لك داكشي انايا خرجيني منه. هذه نقطه واحده باش نكونوا فريمون متفاهمين، لحقاش البعض قال لك تنخبيه، ما تنخبيش، هو اللي ما بغاش يبان، يعني حريه ليا شخصيه وانا احترم الحريه ديالته الشخصيه. الفيديو غادي يكون ان شاء الله جد مهم، وغادي يكون باللغه الفرنسيه وغادي يكون باللغه العربيه بالطبع، يعني الدارجه المغربيه. غادي يقول لكم البوين دو في ديالو بالفرنسيه، وانايا غادي نجي وغادي نقول لكم البوين دو في باللغه العربيه بالدارجه المغربيه. شراء المنزل هو مشروع الحياه، شراء المنزل هو من الاشياء الضروريه اللي تنديروها في حياتنا. شراء المنزل يمكن يطيح لينا يطيحنا ويطيح عائله نتاعنا في مشاكل اللي هما كبيره بزاف، ويغير لنا المجرى ديال حياتنا الى نسينا بعض النقط. غادي نبداو دابا على بركه الله. لك الكلمه. Salam alaikum à tous. J'espère que vous allez bien. Alors, aujourd'hui, on va parler d'un sujet. Non, mais attends, j'arrive pas. Salam alaikum. Bon, alors, j'espère que vous allez bien. Aujourd'hui, pour la première fois, on va parler un peu avec Souma et on va parler d'un sujet qui concerne l'achat d'une maison ou d'un appartement. Et les conseils, on va essayer de vous donner quelques conseils dus à notre propre expérience. هو غادي يبدا يقول لكم النقط، وانا غادي نجي من بعد نشرح لكم هذه النقطه هذه. يلا. Alors ça concerne bien sûr la maison ou un appartement. Oui. C'est pour l'achat d'une maison déjà construite ou pour éventuellement une construction. Déjà le lieu. Il faut trouver un lieu proche de son travail si possible. Oui. Proche des commerces, hôpital, médecin et bien sûr des écoles. فوالا، انا غادي نشرح لكم هذه النقطه هذه. قبل ما تشريو المنزل نتاعكم خاصكم تقلبوا على المنازل اللي قريبين من الخدمه نتاعكم او الخدمه ديال زوجكم، المنازل اللي ما بعيدينش من المدارس، المنازل اللي ما بعيدينش من السبيطارات، المنازل اللي يكون حداهم شي طبيب، المنازل اللي يكون حداهم الكوميرس، يعني سوبر مارشي فين يمكن تقضي الاغراض نتاعك. Sans prendre la voiture si possible. Sans prendre la voiture. بلا ما تخوضي السياره نتاعك الا كان امكان. Tout à proximité. يعني يكون كلشي قريب الا لقيتي. لكن بعض المرات يمكن لك تعيشي مثلا في لا كومبان وتكون حداك واحد الفيل اللي حدا فريمون تكون حداها تتمشي بلا فواتور بشي 5 ديال الدقائق انت دخلتي للفيل، فهمتي؟ Pour éviter les frais d'essence et pour éviter la pollution, parce qu'on parle beaucoup maintenant d'environnement. Donc il faut éviter de polluer l'air et de polluer la terre. Donc on essaie de faire tout au maximum sans voiture. يعني المهم نتوما راه الفكره الاولى راه عرفتوها. من الاحسن تشوفوا شي حاجه اللي هي قريبه من المدارس، من السبيطارات، من الطبيب، من الكوميرس، وما تخوضوش طوموبيل. هذا الشيء تديروا دي زيكونومي على ليسانس، تقتصدوا هذا الشيء تيقتص لكم في المصروف بما يخص ليسانس، وهذا الشيء تتحميوا البيئه من تلوث ديال السيارات. النقطه رقم 2، Une maison bien sûr
une maison ou un appartement qui ne se situe pas en zone inondable. وي اياكم وياكم وياكم نمشيو تشريو شي بيت في الاماكن المهدده بالفيضانات. تنعرفوا بان كاين حتى تيكون الشتاء وتيكون البرد وفصل الشتاء تيكونوا شي اماكن حتى شي في جميع في العالم كله، في المغرب في فرنسا في اي بلاصه. En cas de grave intempérie, en cas de grave تنزل الشتاء beaucoup de pluie qui arrive en même temps et des maisons qui se trouvent dans des cuvettes. تنزل الشتاء تيغرق Elles البيت. sont très vite inondées. تنزل الشتاء البيت تيغرق. تنزل الشتاء تيدخل عليك الماء، وهذا الشيء راه تنشوفوه. Qui débordent, des fleuves qui débordent. هذا الشيء تنشوفوه. وإلا كنتو عاوتاني عايشين بغيتو تشريو شي بيت حدا شي واد او حدا شي بلاصه دايز فيها الماء، عندكم خاصكم هادشي دائما خاصكم تسولوا عليه الجيران، لحقاش بعض المرات مول الدار راه ما تيقول لكم كلشي. Bien se renseigner auprès de la mairie que l'appartement ou la maison se trouve dans un endroit qui n'est pas inondable. النقطة رقم 3 vas-y. Troisième point. L'exposition au soleil, très important. حاجه اللي هي مهمه، غنقول لكم انا واحد القصه اللي جرات لنا بان كانت عندنا جوج، كنا قبل ما نشريو هذا المنزل كنا عايشين في جوج ديال لي زابارتمون، وحده كانت داخله ليها الشمس مشمسه والاخرى ما كانش داخله ليها الشمس، مع العلم بان الثانيه كانت اشمل وكانت اكبر. اش غادي نقول لكم، قعدت فيها شهر شهرين ما قدرتش. الشمس مهمه تدخل المنزل نتاعكم، خاصها تكون في السود، تكون داخله ليها، تكون مشمسه. الا كانت داخله ليها الشمس، vous n'aurez pas de soleil. Au sud vous aurez du soleil, vous aurez un appartement qui est chauffé naturellement, alors qu'au nord vous aurez tout le temps de l'ombre. Vous ne pourrez pas profiter de la terrasse puisque vous n'aurez pas de soleil, et en hiver il fera froid, très froid, beaucoup plus froid que si vous avez une maison ou un appartement au sud, c'est-à-dire le soleil va vous chauffer naturellement. الا كانت الشمس داخله للدار نتاعكم غادي ديروا اقتصاد في فليسات نتاعكم، ما غاديش تشوفيو المنزل نتاعكم دائما، غادي يكون شويه بعدا سخون. Vous ferez des économies de chauffage وي et d'électricité. ثانيا حاجه اللي هي مهمه بان البيت اللي ما تكونش داخله ليه الشمس، خصوصا البيوت الاوروبيه وهذا الشيء راه البنات اللي غادي اللي ما عندهمش داخله ليهم الشمس غادي ياكدوا لي هذه المساله، تتكون فيهم واحد الريحه ديال الغموليه، داخله ليهم الغموليه. والحاجه الثالثه كونوا متاكدين الا درتو شي صباغه في هذاك البيت تدور عامين ديك الصباغه كلها تتقشر، لحقاش البيت تيكون كله فيه ندى عامر بنده، يعني ردوا عاوتاني بالكم لهاد المساله هذه. Alors prendre évidemment en appartement il faut mieux prendre un double vitrage pour ne pas justement ressentir trop le bruit. Si vous avez un simple vitrage, vous entendrez beaucoup le bruit des voitures, éventuellement des trains, éventuellement des avions. Donc trouvez forcément un appartement ou une maison avec un double vitrage, c'est essentiel. دوبل فيتراج، خصوصا الا بغيتو تشريو المنزل نتاعكم ولا لابارتمون نتاعكم في وسط المدينه، فاش تيكون الصداع الناس اللي تيشريو الفوق والسوق لتحت. En ville c'est indispensable. Oui. En ville c'est indispensable. وي في وسط المدينه هذه حاجه خاصكم تردوا ليها البال، خاص المنزل نتاعكم يكون دائما فيه الدوبل فيتراج باش ما يكونش عندكم صداع. والتواتور حتى هو الناس حتى بيمشيو يشريو الدار تيدخلوا تيشوفوا الدار كي دايره، ولكن ما تيردوش البال للتواتور. هذاك التواتور عرفتي الا ما كانش مصايب غادي يدخل لكم الماء في الداخل. Il n'y a pas d'infiltration d'eau, donc il faut que la toiture الماء soit en bon تيدخل état. لكم ولا بغيتو تصايبيه اش غادي نقول لكم، راه الزباله ديال الفلوس. ردوا عاوتاني بالكم لهاد المساله هذه. كاينين بعض النقاط اللي حنايا اللي بينا نشريو ما تنردوا لهمش بلي حنايا غير بينا نشريو، تنشوفوا غير الصباغه وتنشوفوا هذه، ولكن كاينين شي حوايج اللي الا ما ردينا لهمش البال غادي نخسروا عليهم بزاف ديال الفلوس، وفي الاخر غادي نطيحوا في مشاكل اللي هما كبيره. النقطه اللي بالنسبه لي مهمه جدا اكثر من لا كليماتيزاسيون هي لا شوديير. La chaudière aussi. Ouais. La chaudière pour l'hiver, bien regarder donc l'état de la chaudière, si elle est en بزاف bon تطيحوا في هاد état. المشاكل. وي لا شوديير اشنا هي لا شوديير؟ Et si surtout, elle était aussi assez grande pour pouvoir chauffer l'ensemble des occupants de la maison. وي تنبي نشري شي دار
ياك ديك الدار اللي انايا بغيت نشريها تيكونوا ساكنين فيها 2 أو 3 الاشخاص، ولكن حنايا 6 أو 7 ديال الاشخاص. لا شديه شنو هي ديك القرعه اللي تتكون كبيره في الكراج او مخشيه في واحد البراكار من البراكارات اش تيكون فيها الماء اللي تيسخن. هذاك الماء الا تقاضى غادي يدوشو بالماء بارد. دونك خاصكم تاكدوا بان لا شوديير كبيره، خصوصا الا كنتو نتوما عائله كبيره، حيت تيكونوا شي وحدين صغيورين تيدوش الاول تيدوش الثاني الثالث والرابع تيدوشوا بالماء اللي هو بارد، والماء عندها تغسلوهم بالماء اللي هو بارد. عاوتاني تيكونوا دي شوديير اللي تيكونوا قدام تيكونوا شحال ما تنردوش عاوتاني بان لهاد المساله. تدخلي الدار تلقيها زوينه، ولكن كاين بعض المسائل اللي هما قدام تشري الدار تقعدي العام الاول العام الثاني لا شوديير خاصك تخلصيها. وراه هذاك اللي تشري وحده جديده هذاك اللي باع لكم الدار راه مشى بحالو، راه صافي راه سينيتو. اون فوا تيفوت عام راه ما عندك ما تدي منه صافي. دونك خاصكم تردوا البال لهاد المساله هادي وتقولوا لي امتى بدلتي لا شوديير. هذه اللي هي نقطه مهمه. دابا النقطه السادسه، n'oubliez pas aussi quand vous choisissez une maison ou un l'isolation. Oui, l'isolation, l'épaisseur des murs. Ouais. Une bonne épaisseur des murs pour justement ralentir le froid et ralentir aussi le chaud. Ouais. Hein, c'est-à-dire une bonne isolation va vous permettre de ne pas avoir trop froid en hiver et de ne pas avoir trop chaud en été. ليزولاسيون شي حاجه اللي هي مهمه، وهاد ليزولاسيون ولاو تيديروها هنايا في اوروبا بزاف ديال الناس. يعني تيكون الحيط تيديروا فيه بحال البونج، بحال واحد البونج اللي ما يدخلش البرد وراه ما يدخلش حتى السخونيه. الا كانت السخونيه في الخارج الا كانت السخونيه في الخارج ما غاديش تدخل لك. الا كانت عاوتاني البروديه بزاف راه ما غاديش تدخل لك. يعني حاولوا عاوتاني هذا سي ان بلوس. فوالا c'est plus qu'un plus, il faut au moins les très bonnes isolations, c'est au moins 40 دونك الا زعما لقيتوا هذه المساله هذه راه مزيانه، لحقاش غادي ديروا بزاف ديال لي زيكونومي فريمون بزاف. النقطه الاخرى الثمن. ما خاصكمش تحملوا ريوسكم اكثر من الطاقه ديالكم، سي لو بري. Non, il y a d'abord aussi, n'oubliez pas quand vous choisissez un appartement, une maison, n'oubliez pas que votre famille peut s'agrandir, si Dieu le veut, peut s'agrandir. Donc prenez toujours un peu plus de chambres, même si ça rentre bien sûr dans votre budget, mais n'oubliez pas que quand vous allez acheter une maison, ensuite votre famille peut s'agrandir. Donc toujours prendre un peu plus de pièces, c'est très important pour le futur. والنقطة الأخرى هي الثمن خاص يكون واحد الثمن على حسب الخلصة نتاعك، على حسب لي ديبونس تاعك. ما تحملوش طاقة، ما تحملوش ريوسكم أكثر من الطاقة نتاعكم. راه كاين اللي بيشري واحد المنزل تيشري واحد المنزل وفي الآخر تبقى عايش على هذاك المنزل. باش فهمتوني؟ يعني ما تيخرج ما تيدرج، ما عندوش امكانيات، يعني فلوسو تيمشيو ليه في هذاك المنزل. خصوصا الناس اللي شاريين في البلاد الاوروبيه ثمن ديال المنازل فهو مضوبل على 2 و3 و4 و5 ديال النوبات على الثمن ديال المنازل اللي موجودين في المغرب او موجودين في البلاد العربيه، تونس والمغرب والجزائر. النقطه الاخرى هي بحالته مزيان ومن الاحسن يكون المنزل مسجل في واحد لاجونس. كاين خصوصا مال المغرب، يعني تتلقاي واحد بيبيع لك ما تتلقاي كاع، ما تتلقايش بروبريتير، تتلقاي غير يقول لك اعطيني الدفعه الاولى وتهرب. راه بزاف ديال الناس طاحوا في هذه المشاكل. سيروا لي زاجونس اللي تيديروا هاد المسائل، سيروا سولوا في لي ميري، سولوا على هذيك الدار مزيان واش فريمون هذاك هو البروبريتير نتاعها، عاد ديروا معاه شي حاجه او عاود تعطيوه العربون. وبالنسبه للعربون او حاجه اللي تيكون فيها الفلوس دائما خاصكم تدوزوا من لاجونس او خاصكم تدوزوا من عند المحامي باش تحميوا الانفس ديالكم. Pour les appartements aussi, pensez à... Enfin, c'est très important d'avoir un ascenseur. Quand vous revenez avec vos courses et que si vous habitez au 5e, 6e étage, vous êtes très content d'avoir un ascenseur. Ouais. بالنسبه للدار، انتيا بابا بغيتي تشري الدار، كيفاش تقدري تفلتري واحد المنزل بلا ما تضيعي الوقت تقلبي هنا وتتقلبي هنا وتتقلبي هنا وتتقلبي هنا؟ جلسي
بشويه مع زوجك ومع هذاك الشخص اللي بيشري الدار، وقولي انا بغيت واحد الدار فين بغيتيها، واش بغيتيها في القريه او في المدينه، فين بغيتي، شحال فيها من بيت، واش فيها 2 ولا 3 ولا 1، واش بيتي فيها الجرده او ما بغيتيش فيها الجرده، واش الجرده كبيره او الجرده صغيره، واش بيتيها الدار قديمه او الدار جديده، الا بيتيها الدار جديده شحال من سنه، باش ديري الفيلتراسيون، باش انت اللي بغيتي تقلبي تعرفي اش بغيتي، ما تبقايش تقلبي هنا وتقلبي هنا وتقلبي هنا وتقلبي هنا وفي الاخر طيحي بشي حاجه اللي انت ما بغيتيهاش. تكون عندك الفيلتراسيون باش الانسان خاصو يعرف اش يبغى الا بغى يشري المنزل. بحال الزواج خاصك تعرفي اش بغيتي، يا بقيتي تقلبي لا هذا لا هذا لا هذا لا هذا، في الاخر غادي تطيحي بشي حاجه اللي انت ما بغيتيهاش من النهار الاول. Concernant l'énergie de la maison, c'est très important d'avoir un poêle à bois ou un poêle à granulés. Oui. Ça va vous faire énormément des économies financières, en économie de chauffage électrique. C'est très important. Donc choisissez bien un appartement ou une maison qui a, si possible, un poêle à bois ou à granulés. Ce qu'ont d'ailleurs la majorité des maisons maintenant modernes à la construction. خاصكم تعرفوا بأن المنازل في أوروبا في فصل الشتاء تيكون البرد، وبالمستحيل يكون تكوني l'ensemble de la maison. وي، من المستحيل تكوني في واحد المنزل وما ديريش الشوفاج. والشوفاج الكهربائي بالكهرباء يستهلك كثيرا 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 كثيرا، يعني يمكن لك تخلصي 500 اورو، يمكن لك تخلصي من 500 اورو للفوق ديال الشوفاج الا بغيتي تسخني المنزل بالغرف نتاعو المنزل كله. يعني نتوما الا بغيتو تشريو حاولوا تشوفوا المنازل اللي فيهم البوال اغرانولي، هي واحد ما عرفت كيفاش، بحال هذاك المسخن كوم دي بتيت بي، فوالا مسخن تيكونوا فيه دي بتيت بي المهم راه عرفتوا البوال اغرانولي راه تيتباعوا في جميع المحلات التجاريه، هو تيكون مسخن تديري تسخن المنزل كله، تيكون واحد التيو وداير على المنزل كله، ما تستهلكوش الشوفاج، وبالتالي الفاتوره ديال الكهرباء نتاعكم تتكون ناقصه بالنص. حنايا دوماج ما عندناش هاد البوال اغرانولي، يعني تنشوفيو غير بالالكتريسيتي، ولكن نقول لكم في الاخر ديال الشتوى vous allez économiser beaucoup d'argent. واحد الفاتوره اللي هي كبيره بزاف، لحقاش المنزل داير به الجرده وما متكيش على واحد المنزل واحد اخر باش يسخنوا. دونك هذا واحد الغلط عاوتاني طحنا فيه وما بغيناكمش نتوما طيحوا فيه. Concernant aussi l'intérieur de la maison, c'est très important d'avoir des rangements. Oui. On se rend pas compte, mais les rangements sont essentiels. البلاكارات pour ranger ses vêtements bien sûr, mais tout le reste, les aspirateurs, les produits de jardinage, il y a plein de choses. وي البلاكارات خاصهم يكونوا في جميع الغرف تقريبا، مزيان يكون عندكم لي رونجمون. البلاكارات انا واش عندي البلاكار عاوتاني شي حاجه نقولها لكم، ما كان انايا des placards dans chaque pièce. des placards dans chaque pièce. انا واش عندي البلاكارات في كل بيت، ما عنديش البلاكارات لا يعني عند ميسا ولا عندي انيس، عندي المارويات اللي شريناهم، عندي واحد البلاكار هنايا في الكوزينه راه شفتوا البلاكارات اللي فيها، ما عنديش البلاكارات بزاف، وشرينا واحد الموبل اللي هو خاص بالبلاكارات، وهذا مشكل تحط فيه فريمون مشاكل تحط فيها انايا. كون رجعت شويه الله كون فكرنا شويه اكثر او قلبنا على منزل فيه رونجمون اللي هو اكثر. حاجه اللي كانت عاوتاني مهمه بان المنزل فيه واحد البيت صغيور في الجرده، هذاك البيت صغيور تنجمعوا فيه مثلا البسكليت، تنجمعوا فيه جميع الاشياء التي تخص بالاعتناء بالحديقه نتاعكم. دونك هادشي راه خاصكم تردوا ليه البال، الا ما عندكمش هذاك البيت راه خاصكم تعرفوا فين تحطوا هاد الاشياء هذه، خصوصا الا كان عندكم بسكليتات بزاف وعندكم بزاف ديال البازا وعندكم بزاف ديال الاشياء، خاصكم تعرفوا فين تحطوا هاد الاشياء، خاص يكون رونجمون فريمون، خاص يكون عندكم رونجمون. حاجه اخرى اللي هي مهمه الجرده، حاولوا تختاروا الجرده ما تكونوش كبيره. حنايا عندنا الجرده كبيره وتيتعذب معاها بزاف، انايا ما تنقيسهاش، ماشي من المسؤوليه نتاعي، غير من غير البوطاجي نتاعي اللي تنقيسو في فصل الربيع، ولكن تيتعذب
تيتعذب. باش غادي نقول لكم تيبقى تقريبا النهار كله 15 يوم من 15 يوم وهو تيصيف هذيك الجرده. عندنا الجرده كبيره بزاف، وعاوتاني رجعنا شويه الله كون اختارينا منزل يكون شويه اكبر وبالجرده عاوتاني تكون شويه اصغر. خاصكم عاوتاني تعرفوا بان حيت تشريو المنزل نتاعكم بالجرده راه خاصكم تشريو الاشياء باش تصايبوا هذيك الجرده. خاصكم لا طوندوز، خاصكم خاصكم المقص الكبير، بزاف ديال الاشياء. La tronçonneuse, ça coûte beaucoup d'argent. À peu près combien? Bah ça dépend, mais à peu près 1000 euros. Ouais. هي داكشي ديال الجرده 1000 يورو. يعني كاينين بزاف ديال الاشياء ما تنردوا ليهمش البال، وحيت تنشريو المنزل عاد حنايا بانوا لينا هاد الاشياء اللي ما كناش ضاربين ليهم الحسبان، عاد بانوا لينا بان خاصك تشري هادي، خاصك تشري هادي، خاصك ديري هادي، خاصك ديري هادي. وإلا ما كانش عندك واحد الفون اللي يعني فلوس محطوطين يعني اللي تعاونوا، راه غتطيحي في واحد المشاكل اللي هما كثيره بزاف. الكراج Le garage, pour un grand garage si possible, pour au moins mettre 2 voitures, quand c'est possible. Garage ضروري. منزل بلا garage. Vous mettez le congélateur. Ouais. واخا كاع ما تكونش عندكم la machine à laver. الكراج ضروري خاصو. هذه نقطه اللي هي مهمه خاصكم تردوا ليها البال. البيت نتاعكم خاصو يكون فيه الكراج ولابارتمون une place. Une place. Pour l'appartement il faut avoir une place pour cave, stationner. Ouais. Et une cave aussi. Une cave si possible. ولا بغيتو تشريو ابارتمون لا بدا خاصها تكون عندكم البلاصه باش تستاسيوني فيها الطوموبيله نتاعكم بالاسم نتاعكم. ومن الاحسن يكون عاوتاني كراج لتحت. الكراج تحطي فيه الا تديروها الطوموبيله نتاعكم في الخارج تحطي فيه الاشياء القديمه، البسكليتات، بزاف ديال الاشياء. يعني فريمون تينفع كراج تينفع. النقطه الاخرى il faut pas oublier non plus oui le réseau. وي فوالا الريزو كونيكسيون انترنت. البلاصه اللي نتوما بغيتي تشريو فيها خاص تكون واصله ليها لا كونيكسيون انترنت وخاصها تكون مزيانه. الا ما si le réseau est bon. سولو الجيران الا فريمون كان هذا الامر تيضركم او هذا الامر يمكن يضركم، لحقاش بعض المرات تشري شي دار زوينه وغزاله ولكن تلقاي الجيران كاين صداع. تلقاي شي جار دائما نهار السبت داير الحفله الصداع. حنايا في المغرب ما عندنا هذا المشكل هذا. يعني فريمون يمكن كاع نديروا العرس حدانا، الجار يدير العرس حدا الجار ما عندوش ما يدير. هنايا كاين مشكل كبير. يعني 9 ديال الليل 8 ديال الليل ما خاصوش يكون صداع. والا كان صداع الناس تيجيو البوليس تيجيو. ما عندوش الحق يجي داكشي. الا بيدير شي حفله او بيدير شي عرس يمشي يديروا في قاعات اللي هما خاصه، تيجيو البوليس يعطوه غرامه اللي هي ماليه. Ça c'est pour le bruit. Voilà, le bruit c'est important, surtout quand vous êtes en appartement. Je sais que c'est pas facile, mais essayez de vous renseigner pour voir s'il n'y a pas de nuisances, ce qu'on appelle les nuisances nocturnes. C'est-à-dire des gens qui font la fête tous les week-ends, ou tous les jours, ou tous les soirs. C'est fatigant, c'est usant. Donc il faut vraiment que ça soit un immeuble calme si possible. Alors des fois de temps en temps ça arrive qu'il y ait des fêtes et c'est normal. Mais la plupart du temps, se renseigner qu'il n'y ait pas justement de voisins qui dorment pas la nuit, qui fait la fête la nuit, etc. بخي نرجعوا عاوتاني للثمن ديال المنزل. بالنسبه للثمن ديال المنزل راه يمكن ينقصوا لكم من 5 حتى ل 10%. ردوا بالكم من هذه المساله هذه. عمركم الا بغيتو تشريو شي دار تشوفوا واحد لو بري وتقولوا صافي راه هذاك لو بري راه غادي نعطيو. سيروا بعدا تجيو مع وي. Non mais ce qu'il faut pas oublier c'est que le prix de la maison, forcément, le prix donc de la commission, et n'oubliez pas non plus le prix du notaire. Oui, mais moi je parle toujours de 5% de réduction. وي غادي ينقصوا لكم 5 إلى 10%. يعني يمكن لكم تتحاولوا معهم باش ينقصوا لكم. دونك ينقصوا لكم 10% راه يمكن لكم تصايبوا بها الصالون تاعكم او تشروا بها بعض الحوايج ديال الجرده. وكاين عاوتاني واحد المساله اخرى بان هذاك الثمن اللي تنشوفوا حنايا في لي زاجونس بان راه ماشي هذاك هو الثمن الحقيقي، راه تيتزاد عليه اثمنه اخرى. الثمن ديال لي زاجونس والثمن ديال النوتير. يعني على الاقل تزيدي واحد 20 او 15% من الثمن. ردوا بالكم عاوتاني لهاد المساله هذه. هاد المساله انا هاد المشكل كنت نوقع فيه انايا.
ديك الساعه فاش كنا تنقلبوا على المنزل تنشوف واحد المنزل تنقول هذا راه زوين وفيه البيوت سميتو وشوف الثمن تاعو مناسب، ولكن حيت شرينا الدار تزادوا علينا اثمنه وحدين اخرين وقلت ما طاحتش الدار ما طاحتش رخيصه او ما طاحتش بداك الثمن اللي انايا كنت دايره في الراس نتاعي. لي زامبو مايك مي نو مي لي زامبو هذا اللي il تنسوها. faut pas oublier aussi que vous devrez payer à l'année tous les ans donc l'impôt sur le foncier, ce qu'on appelle la taxe foncière. Mais la taxe foncière est dépendante de l'endroit où vous habitez. C'est-à-dire que vous avez des gens de la ville où vous habitez. C'est-à-dire que vous n'allez pas payer en fonction de votre maison, mais vous allez payer en fonction de l'endroit où vous habitez, de la ville où vous habitez. Ouais. L'impôt foncier, هذه ضريبة تتخلصيها إلا كنتي la taxe foncière qui concerne que les propriétaires. وي الا كانت دارك، الا شريتيها، الا كنتي نتيا بروبريتير، الا كانت دارك. دونك هذا التاكس هذا تيختلف من مدينه الى مدينه ومنطقه الى منطقه، وممكن حتى من حي الى حي. يعني كاين بعض المرات تتخلصي النص ديال واحد المدينه او نص ديال واحد المنطقه. غير الا شريتو الدار خاصكم تعرفوا بان راه كاينه واحد الضريبه غادي تزاد فوق الرؤوس نتاعكم من بين مجموعه من الضرائب اللي تنخلصوها هنايا في فرنسا وتنخلصوها هنايا في اوروبا. وي des simples triples, c'est-à-dire qu'il y a des gens qui peuvent payer 1000 euros par an وي et d'autres qui peuvent payer 3000 euros 3000 par an. اورو 3 المليون، اكثر من 3 المليون في العام. وكاين اللي Donc bien تيخلص se renseigner avant d'acheter la maison combien vous paierez en taxe foncière. Et vous paierez en plus une taxe d'habitation en Europe. Je pense que tu pourras dire à tes abonnés ensuite comment que ça se passe au Maroc, te renseigner. Je pense que c'est important. Mais je pense qu'il y a aussi, mais on paye beaucoup moins cher, quoi. Donc il y a deux taxes. Il faut pas oublier pour faire votre budget pour le mois Ouais. ou pour كاينين l'année. جوج ديال الضرائب خاصين بالمنزل. Ça c'est à payer tous les ans. كاين التاكس فونسيير وكاين التاكس دابيتاسيون. الحاجه انا واحد النصيحه اللي بغيت نعطيها لكم هي خلصوا هادشي كل شهر. سي ميو دو بايي سا. وي tous les mois. خلصوا هادشي كل شهر باش في الاخر ديال العام عاوتاني فاش تجيكم الضريبه على الدار، الضريبه على الغودوفونس دو تيليفزيون، الضريبه على العمل، داكشي اللي نتيا تتوشي العام كله ضريبه مع ضريبه مع ضريبه مع ضريبه. كاتاستروف. خوف بالاخر ديال العام هذا هو الوقيته الخايبه. عندي بزاف ديال الناس فريمون وقيته اللي تينزلوا عليك لي فاكتور، تينزلوا عليك الضرائب، تينزلوا عليك تقول لي يا ربي c'est toujours comme ça. وي كيفاش انا غادي نخلص هادشي، كيفاش انايا غادي ندير هادشي. يعني الا بغيتو ندويكم على الحياه سو كي فول كون بارل سور لا في اون فرانس ça t'intéresse الحياه في فرنسا. الا كان هذا الامر تيهمكم كتبوا لي هادشي في التعليقات ان شاء الله غادي نحاول، ولكن ان شاء الله نشوف بعد هذا الفيديو هذا. الا عجبكم الا عجبكم ما تنساوش نخليو لي لايك، تنرحب بجميع الاقتراحات نتاعكم. وإلا كان الامر تيهمكم على العيش في فرنسا ويكون معايا تو يشرح لكم كاين بزاف ديال الاشياء اللي ما تتعرفوها ان شاء الله غادي نرجع لكم هادشي موضوع اجتماعي عاوتاني مره اخرى. جو باقي شي نقطه. Pour le prix c'est important aussi. Non on a oublié pour l'appartement les charges. Ah oui, les charges. وي لي شارج. الناس اللي هما باغيو يشريو الابارتمون تاعهم كاين الثمن ديال تشري Que ça soit en الابارتمون. location ou en étant propriétaire. Oui mais là on parle en étant propriétaire. Oui, mais les gens, il y a peut-être des gens qui veulent aussi prendre une maison ou un appartement en location. وي كاينين لي شارج. لي شارج هما الحاجه اللي تخلصيها كل شهر. ولي شارج Le nettoyage de l'immeuble. de l'ascenseur de Voilà, de l'entretien de l'ascenseur, de Ouais. l'entretien des parties communes, etc. Et certains immeubles, ça peut être très très cher. Oui, C'est-à-dire pour qu'il la peut charge. avoir 150 ou 200 euros de charge Par tous les mois. Par Ouais, mois, ouais. en plus du loyer. وي هادشي عاوتاني بزاف الناس ما تيعرفوش. تتخلصي الوين نتاعك وتتخلصي مثلا تشري الدار نتاعك، ولكن واخا شريتي الدار نتاعك كتخلصي 200 او 100 اورو كل شهر تهير ديال لي شارج. هي اللي شارج بوحدهم ديال الجرده، الى لاسونسور طاح اون بان، الى بيصبغوا الفاصاد ديال الموبل، يعني الى كان شي بان، الى بيصيبوا شي صرب حاشاكم في الخارج ديال الموبل، الى شي حاجه وقعت في الوسط ديال الموبل، الى بيزيدوا شي باب. دونك هادشي كلشي تيخرج منكم نتوما.
وي دونك الا ما كان عندكم واحد البودجي يعني خاصكم ديروا واحد البودجي وديروا فوقو لهاد الاشياء هذه اللي يمكن يجيو هكا ماشي على غفله، ولكن ما تمردولهمش البال في الاول حيت نبغيو نشريو سواء ابارتمون سواء دار. دونك تنظن باننا تطرقنا الى جميع النقط. جو بونس كون تو pour négocier le prix. Donc vous pourrez négocier. Alors il y a des prix négociables, il y a des propriétaires qui vont négocier et d'autres pas du tout. Les propriétaires qui vont négocier sont ceux qui en général sont pressés ou ont peu ou pas de visite. Oui. Donc راه شرحت لكم راجي ديجا دي اون فابون راه قلت لكم بان بور لي بري خاصكم دائما ما تعطيوش هذاك لو بري اللي تقولوا لهم صافي راه حنا راه موافقين نمشيو نشريو الدار. حاولوا شي شويه تنزلوا لحقاش يمكن لا موين سي 5% de négociation 5% du prix. فوالا على الاخر غادي نقصوا لكم واحد 5%. دونك 5% راه قلت لكم راه غادي تقدروا تشريو بها شي كنابي ولا شي حاجه المهم تصايبوا بها الصالون نتاعكم، تصايبوا على حسب النوعيه ديال الاشياء اللي نتوما بغيتوها. وبذلك حبيباتي اظن باننا تطرقنا الى جميع النقط. الا نسينا شي نقطه كتبوا لينا شي في التعليقات باش جميع البنات يستافدوا. عجبتكم هذه النوعيه من الفيديوهات ما تنساوش نخليو لايك لهذا الفيديو هذا. نرحب بجميع الاقتراحات نتاعكم. تابعونا على مواقع التواصل الاجتماعي الفيسبوك والانستغرام ديالي هو سوما تي في. C'est pas fini. C'est pas fini? Ben non. Vas-y, dis-moi. Enfin, Nashima. Mais si, c'est fini. Mais si. Si, là, c'est fini. ما نخلي أنا يشوفوا ريقته. Mais attends. سي حقاش أنا متبعة البلانين تاعي ولكن راه كلشي قلناه. Ouais. Ah, اللي قلت لكم. C'est fini ou pas fini? C'est pour le bêtisier? Si, c'est fini. Alors j'espère qu'on vous aura donné quelques conseils. Alors bien sûr, on n'a pas la science infuse, donc peut-être qu'on en aura oublié. Mais j'espère que ces conseils vous seront utiles pour acheter ou louer un appartement, une maison. Voilà. Et ben merci pour votre écoute et à bientôt j'espère sur YouTube. N'hésitez pas à faire part de vos commentaires qui seront, j'espère, bienveillants pour ma première parce que c'est pas facile pour moi. J'ai pas l'habitude, donc voilà. Merci à toutes et à tous de nous avoir écoutés. À bientôt, Inch'Allah. Ouais. حبيباتي نعطيكم ان شاء الله موعد عاوتاني مع فيديو جديد. قولوا لي الاقتراحات نتاعكم ضمن المواضيع الاجتماعيه اللي بغيتو نديرها لكم ان شاء الله انا وزوجي على قناه سوما. الى اللقاء.